بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله النهاردة معادنا يا إخواننا مع درس جديد من دورة فيجوال بيزك 2012 و 2010 تحت رعاية موقع وقف اونلاين دوت كوم. هناخد النهاردة إن شاء الله الأساينمنت أوبريتورز. أخدنا قبل كده بأكتر من درس اللي هو الاريزمتيك أوبريتورز، هناخد النهاردة إن شاء الله الأساينمنت أوبريتورز. تعالى نعمل مشروع جديد علشان نشوف إيه هي الأساينمنت أوبريتورز وإيه الفايدة منها. احنا هنا يا اخوانا في اكتر من ميزة في الاساينمنت اوبريتورز. تعال نشوف الاول ايه هي الاساينمنت اوبريتورز. هنا مقالة بتتكلم عن او جزء من الكتاب بيتكلم عن الاساينمنت اوبريتورز. بيقول لك you can use operators shown in the previous paragraph for an incremental operation consider the following code. ازاي؟ ممكن اول شيء تستخدم العلامة دي علشان تزود القيمة. ازاي؟ مثلا انا عايز مثلا اقول له ايه dim الاكس as integer بيساوي مثلا 14. تمام. عايز هنا اقول له الاكس بيساوي الاكس زائد 4. في مشكلة في كده؟ لا، الاكس الجديدة بتساوي اكس القديمة، 14 زائد 4 يديك 18. قال لك ما انت ممكن ما تكررش هنا الاكس مرتين. بتقول له ايه؟ خلي بالك، بتقول له الاكس بلس ايكوال 4 بلس ايكوال 4. خلي بالك هي كأنك بالظبط بتقول اكس ايكوال اكس بلس 4. دي بتساوي دي. تمام يا اخوانا؟ اظن كده مفهومه. تعال نقول له اهو كونسول دوت رايت لاين اطبع الاكس. تمام. الاكس الجديده قال لك ايه 18، او انا ضغطت كنترول اف 5 ما خلاص بقى نقول له كونسول دوت ريد كي. تمام. اقول له بقى ايه ستارت. هنا قال لك ايه 18. تمام يا اخوانا؟ يبقى هنا عملت ايه؟ كانك بتقول له اكس بتساوي الاكس زائد 4. كانك بالظبط هنا بتقول له ايه اكس زائد اكس. وكذلك خلي بالك هنا برضو بيقول لك ايه هنا كانك بالظبط تقول له فاليو بيساوي فاليو زائد اكس. وبرضو لو استخدمت بدل الزائد ناقص كانك بتقول له فاليو يساوي فاليو ناقص 1. وكذلك برضو في ايه في عمليه المالتيبليكيشن الضرب هتقول له فاليو يساوي فاليو مالتيبليكيشن 2. تمام. وبرضو هنا الايه القسمه هتقسم على 2 وهنا الاس مقسوم لايه ل2. تمام يا اخوانا؟ طيب يبقى كده لحد دلوقتي اخدنا الايه الاريزمتيك الاساينمنت اوبريتورز. اسف، الاساينمنت اوبريتورز هي دي سهله ما فيهاش حاجه. تمام. تعال نكمل امثلتنا اهو. لو قلت له هنا سالب كانك بتقول له ايه اكس بيساوي اكس ناقص 4. اكس بيساوي اكس ناقص 4 يبقى 10. تمام. طيب هنا برضو لو انت قلت له مثلا ايه الضرب اف 5 اهو هيبقى 56 يبقى 14. تمام. في 4. تمام يا اخوانا؟ خليها 10 عشان تبان اكتر. كده هيقول لك ايه 40. ليه؟ ضرب ال10 في 4. ضرب الاكس في 4، بلاش ال10، ضرب الاكس اللي هي قيمتها 10 في 4. تمام. كذلك برضو الايه القسمه اف 5 هيقول لك برضو ايه 2. تمام. طيب واحد يقول لي 2 ازاي؟ المفروض هي 2 ونص. هقول لك ما هو انتجر، ما هو الاكس ده ايه نوع انتجر، مش معقول هتخزن في الاكس انتجر 2 ونص. لو هنا قلت له سنجل هيقول لك ماشي 2 ونص على عيني وعلى راسي. تمام. طيب زي ما اخدنا قبل كده
هنا برضو ممكن تقول له ايه اس ب10 ايه اس 4، تمام، اللي هو ايه 10000. اتفقنا يا اخوانا؟ طيب يبقى كده بفضل الله اخدنا الايه الاساينمنت اوبريتورز بسهوله خالص، ما فيهاش اي شيء خالص. بدل لما تقول له اكس بيساوي اكس زائد كذا، اذا ده اتكرر ممكن تحط العلامه دي، خلي بالك ايه التغيير اللي بيتم، بتحط العلامه دي قبلها كده وتمسح ده بس خلاص. تمام يا اخوانا؟ وهو ده الايه الاريثمتيك اوبريتورز. وان شاء الله هحط لك في وصف الفيديو فيديو كان متسجل في دوره 2010 شارح الامر ايه كليا بتفصيل اكتر، ممكن تستفيد منه لو الامر لو في حاجه واقفه قدامك ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.